شوفي شو بدك عن جد؟ شو؟ شوفي شوفي خلص قومي كلي ما بدي اكل، ما اكلت والله، مش جوعانة. شوفي هون يا رفاعي. من وراكي. من وراي انا؟ لا والله لا. هيدا شو؟ هيدا الشمس لأن صيفية كتير اسود انا كتير، فعملت طاش من الشمس. ليه انا بسود مثلك؟ اختي يا شو بتسود؟ اختك بيضة كمان مثلك؟ لا مثل هايدي، ولون شعرها مثل هايدي كمان، كل شيء مثل انت احلى وحده من اخواتك؟ كلهم حلوين، ما في يقول انه انا. عن جد؟ أه؟ كم اخت عندك؟ 4. انا خمس، انا الخامسة. انت الصغيرة؟ انا الكبيرة. انت الكبيرة؟ اختي الصغيرة صغيرة، عندها هلا شي سنة، سنة ونص. ايه؟ ايه، مع امي وبيي انا صغار كثير. قد ايه صغار؟ قد ايه عمرك؟ يعني هلا امي عندها 40، 39 سنة، 40 سنة. ايه. بيي؟ وبيي عنده 50. انا صغار. شوفي متضايق من شيء؟ عن جد؟ والله. ويلا نوض. شو؟ نوض نوض يعني قوم. خلص قومي اذا بدك، انا ما بدي. طيب احكي احكي. ما بمشي هيك مشلق على شو اسمه شوي، بدك انت تقعدي حد شو، خلص قومي. خلص ما رح اقوم. احكي لي شيء، احكي لي شيء. مدام كلوديا. تذكر لعبة هيك؟ شو عم تضحك؟ تذكر شيء؟ شو؟ شو بتتذكر عن جد؟ ليه؟ انا هي شيء بذكرني، لهيك عملت لك اياه، بس استغربت. شو بذكرك؟ طفولتي هيدي. انا ما إلها دخل بشيء يعني، بس انا بعرف شو عم بذكرك. في عندك شيء ابيض هون، بتعرف؟ بتعرف شو يعني ابيض؟ يعني انت شخص عنده كثير، عنده كثير luck بحياته. جد؟ والله انا كمان عندي. شو عم تضحك؟ عن جد؟ شو بشو بتذكرك هالشيء؟ اه؟